Thank you all for joining us on this Startup Grind Gaza virtual event. It's our first actual virtual event after post the COVID-19 pandemic. Hopefully everybody is doing well and fine and staying at home after the few cases have been announced. طبعا هتكون الفعالية في العربي، ولكن أنا بس بقدم ضيفنا وزميلنا من ستارت اب جرايند باللغه الانجليزيه، وبعدين ان شاء الله نحكي مع فراس بالعربي. So we're thrilled today to have Ferras and Hamad as our guest speaker. Ferras has quite an experience with a number of big names, Netflix, Yahoo, and Uber. And he has his own experience in other startups and activities, all detailed and linked to software engineering in general, machine learning in particular, and also edtech technology. So we'll be happy to have him today as our honorable guest and first virtual guest for this matter. We also like to thank Daniel Riley from the SG headquarters for helping us kick off this event. Yeah, we'll record the meeting for anybody who joins in later so that they can have that recording for that meeting. It will be in Arabic, so if you'd like to have the transcription in English, just contact us and we'll be happy to provide you with some. طيب مرة أخرى أهلا بك فراس. المهندس فراس زي ما حكينا هو شخص عنده خبرة كتير واسعة في مجال الماشين ليرنينج، اشتغل مع نتفليكس، اشتغل مع ياهو، مع أوبر، مع عدد من الأسماء الكبيرة من الشركات اللي شوي حيشاركنا اليوم بخبراته في هذا المجال. فراس شكرا لقبولك دعوتنا اليوم وأهلا وسهلا فيك. يعني لو تعطينا هيك خلفية سريعة عن نفسك، شو اهتماماتك، شو خلفيتك، شو درست وإيش أنت اليوم تعمل. إن شاء الله. وشكرا على الدعوة وهالفرصة. وين أبدأ؟ تخرجت من كارنيجي ميلون في 2013، وتخصصي كان كمبيوتر ساينس، والماينر كان في بايوميديكال انجينيرينج. مشان كان في وقت من الأيام إن كنت أبي أكمل دكتور أسنان، بس يعني هذا قصة ثانية. وبعد الجامعة بديت أشتغل في شركة ياهو، وعلى في البداية على الهوم بيج personalization, and then I transitioned to knowledge graphs. ونقدر ندخل بتفاصيل like إيش what is a knowledge graph بعدين. وقعدت عند ياهو يمكن 2.5 إلى حدود 3 سنين يمكن. أثناء لما كنت في ياهو بديت الماجستير كمان. فبين 2015 و 2017 كنت أحضر ماجستير في أيضا في كارنيجي ميلون، بس في الريموت كامبس اللي موجود عندنا في كاليفورنيا. نفس الوقت كنت أشتغل كمان. وفي 2016 رحت لشركة أوبر واشتغلت في Uber Eats. يعني Uber Eats يعني أتوقع أغلب الناس are familiar with Uber، بس Uber Eats food delivery branch حق Uber. ولما كنت هناك تخصصي كان في search and ranking. فيعني up until this point أغلب خلفيتي في search and ranking، مش knowledge graph أيضا يعني من ضمن search and ranking. وفي آخر 2018 بدأت في شركة نتفليكس. لما كنت في أوبر وأثناء يعني الوقت اللي كنت أحضر ماجستيري، حاولت أيضا أبتدي يعني ستارت اب، يعني شركة on the side تخصصها في الإدتك. ويعني كانت تجربة قصيرة جدا، يعني بس كم من أشهر، ويعني للأسف فشلت، بس يعني تعلمت كثير منها، وهذا شيء نقدر نتكلم عنه بعدين.
ويعني هذا الملخص يعني آخر 7 سنين. تمام، يعني حقيقة رحلة واسعة، ويعني متأكد إن فيها زي ما بيقولوا lots of ups and downs. يعني هلا ممكن نحكي عن بعض التفاصيل. بتقدر فراس شوي تيجي إذا بتقدر ناحية الكاميرا، يمكن بتبين الصورة أوضح، ولا بعيدة عنك الكاميرا إذا بتقدر تقربها شوي؟ بعيد عن هيك تمام. الكاميرا هيك كذا تمام أحسن. يعني. لا هيك تمام، يعني شوي تواجه الكاميرا بيطلع يمكن أوضح. طيب الآن يعني أنت تفضلت إنه انتهيت في 2018 خلينا نقول لما انضميت لنتفليكس. إيش بتقدر تحكي لنا إيش طبيعة شغلك هناك؟ شو علاقة نتفليكس في المشين ليرنينج والسوفت وير انجينيرينج؟ لأنه الناس عادة بتعرف إنه نتفليكس لها علاقة في الشو بزنس والأفلام والمسلسلات، فشو بالضبط يعني دور هذا الموضوع، وإيش بيهم الناس اللي اسبايرنج في هذا المجال انه يتخصصوا لقدام بالماشين ليرنينج، بعض التفاصيل ذات العلاقه في الشركات ذات العلاقه. فمجال عملي في نتفليكس هو في machine learning infrastructure. فهذا غير عن طبيعة شغلي اللي كنت متعود عليه في Uber Eats اللي involved some of the modeling work. يعني so this is just part of a research paper طلع من جوجل اسمه Hidden Technical Debt in Machine Learning Systems. فعادة لما الناس يتكلمون عن machine learning يتكلمون عن هذه البقصة السوداء الصغيرة, which is the ML code, which is like you know, the Keras code or the PyTorch or the TensorFlow code that actually trains the model and creates the model. بس if you look at يعني في الواقع خاصة عند الشركات الكبار and ML systems in production هذا يمثل جزء جدا صغير من يعني السيستم ككل. وأغلب الناس they spend most of their time in these other boxes, مش not like training or what we traditionally think of as machine learning. So مجالي في Netflix is actually around building the infrastructure to support هذه النقطة السوداء. لما عن Netflix لما الناس يعني يفكرون okay, how is Netflix using machine learning? أغلب الناس يفكرون في PVR, which is personalized video recommendation. يعني يروحون على موقع Netflix, you know, their page is personalized for them, الأفلام are ranked or TV shows are ranked. وهذا يعني it's what most people see, so it's understandable. يعني هذا اللي يشوفونه. بس قبل ما حتى الفيلم يوصل لشاشة المشاهدين يعني على تلفزيوناتهم ولا كمبيوتراتهم في أشياء كثيرة تصير يعني مخفية. يعني من إنتاج الفيلم نتفليكس تبتدي تستخدم machine learning and statistics. يعني مثلا تحدد إيش الفاليو حق piece of content. حتى من ناحية الoptimizing السكجول حق تصوير الفيلم. يعني which scenes to shoot first, which actor or actress needs to be where, you know, in terms of like when to set up which set. All of that actually uses machine learning or statistical models. ومن ناحية engineering use cases, figuring out the optimal caching strategy. So for example, like Netflix very famously has Open Connect, which is our CDN, like our content distribution network. And this is kind of one of the things that makes you know, streaming Netflix content so fast, because Netflix put in a lot of investment in this area. That figuring out how to optimally lay out the content that also uses machine learning. And like even after that, like figuring out actually when to launch a particular piece of content, when's the optimal time, and which piece of content should be launched together. That also uses ML. So there's actually,
مئات من البيزنس يوز كيسز في نتفليكس يستخدم ML for various different reasons. كلام جميل جدا. هلا يمكن المعروف انه نتفليكس يعني بعد انطلاقها في امريكا يعني انتشرت حول دول كثير في العالم، والان تقريبا في كل منطقه في يمكن بيكون في استوديوز خاصه ونظام خاص في نتفليكس في المنطقه العربيه بشكل، اوروبا، امريكا خلافها. فاعتقد انه طبيعه عملك معهم في المنصه المركزيه اللي هي تتوزع على كل السب كانتريز والسب ريجنز حوالين العالم. السؤال الثاني، كثير يمكن حاليا من خلينا نقول من المؤسسات والإعلامية، خلينا نقول لك بعضها العربية على سبيل المثال BBC وخلافهم، بيحاولوا يعملوا شغلة شبيهة في نتفليكس. ويعني بعرف أصدقاء كثير في الأردن على سبيل المثال بيحاولوا يدخلوا يعملوا زي أنظمة مشابهة للأنظمة اللي عندكم في نتفليكس، وبالذات موضوع المشين ليرنينج والأونلاين سيستمز والسوفت وير انجينيرنج باك إند تبعها. فايش الفيو تبعك لهذه النقطه، انه لو مثلا نحس انه في شباب في المنطقه العربيه حاسين انه بدهم يعملوا شيء يعني مشابه، منافس، مناظر، يحاكي الكلام، هل هذا انت بتحس من اطلاعك مع نتفليكس هل هذا مجدي، هل هذا صعب، هل هذا سهل بشكل او باخر، وهل يعني هل ذو قيمه يعني؟ يعني حسب في مجالات كثيرة يعني في أي مكان في العالم يعني وفي العالم العربي والتغييرات اللي صارت آخر 10 سنين وحتى آخر 5 سنين خاصة من ناحية ال availability of compute يعني with systems like AWS, Azure, GCP يعني you no longer need to يعني تصرف ملايين الدولارات to build a data center just to try something. بسهولة like anyone could just sign up for one of these services ويأجرون يعني whatever compute they need للوقت they need it for. So if you're trying a small experiment يعني هذا شيء يعني تقدر توفر تسويه with minimal investment. فهذا فتح مجالات كثيرة. مثلا شيء مميز في نتفليكس من الشركات الكبار اللي في سيليكون فالي إنه it doesn't own its own data center. كل شيء موجود على AWS. And يعني the user like doesn't really notice يعني. And so like يعني there you know that blocker is removed. فيعني ممكن جدا إن لو يعني شخص أو مجموعة عندهم الخلفية الصح، عندهم التالنت، عندهم determination, يعني they can build these systems. كلام حلو كتير. طب نرجع شوي بالزمن لورا، يعني لو تعطينا فكرة عن هلا طبيعة شغلك مع يعني في اوبر ايتس وفي ياهو، يمكن كانت اقرب لجانب السوفت وير الاعم او الاكبر. شو كان طبيعة دورك هناك؟ يعني فيك تعطينا نبذة عن طبيعة عمل السوفت وير سايد في هذه المؤسسات. اوكي، نقدر نبتدي بياهو. ياهو يعني من يعني نسبيا شركة قديمة يعني في سيليكون فالي، لها فوق 20 سنة، الآن انباعت لفرايزن. بس لما أنا بديت هناك كان عمرها بحدود 20 سنة. فكانت شركة متأسسة، فكثير من السيستمز موجودة. من يعني يعني بالنسبة لي كانت أول فرصة عمل لي، فتعلمت كثير من الخبرة. ويعني صراحة كانت خبرة ممتازة بالنسبة لي. وساعدني كثير إن بدأت بشركة يعني مؤسسة، مشان الناس والكولتشر اللي هناك عندهم وقت أكثر يساعدونك، وتقدر تشوف كيف يعني mature system looks like. وجتني فرص كثيرة. يعني في البداية بدأت في home page personalization. So يعني من الأول you're working على شيء
ملايين من الناس يشوفون كل يوم، يعني الياهو هوم بيج يعني إلى الآن it's still very popular في بعض الأماكن. And then that was kind of my first introduction to machine learning actually. ما اشتغلت على machine learning systems بس اشتغلت with some of the APIs. And then I transitioned to knowledge graphs, which is actually يعني concept مهم جدا بس يعني it's not very popular to talk about. Or I guess يعني now is maybe a good time a knowledge graph is. يعني I think يعني أغلب الناس أكيد they're familiar with Google search. يعني مثلا let me share my screen again. يعني لو نروح على جوجل and we type in عادل إمام, right? We see هذا الكرت على ال right hand side I guess يعني في العلم العربي on the other side مفروض ونشوف معلومات عنه مثلا description من ويكيبيديا الأفلام اللي كان فيها profiles related people. هالمعلومات كلها تجي من شيء اسمه knowledge graph. ف يعني أغلب الشركات خاصة اللي متخصصة في السيرش عندهم شيء like a knowledge graph. حتى في Uber we built something similar. يعني most of it could be broken down into 3 stages. أول شيء هو الانجستشن تجميع المعلومات. فيعني if you look at this example في معلومات جاية من IMDb, في معلومات أتوقع الأفلام جاية من description جاية من ويكيبيديا, الأفلام أتوقع جاية من IMDb ولا شيء زي كذا. يعني تجمع معلومات من عدة مواقع, وهذا أول stage. ثاني stage هو disambiguation and reconciliation, تشبيك المعلومات. فيعني كيف تعرف ان العادل الامام اللي شفته في ويكيبيديا نفس العادل الامام اللي شفته في IMDb. And this is actually a lot of machine learning goes into that. And then the third stage هو الblending. وهذا كيف تختار ايش السورس اللي عندك ثقة اكثر فيه تستخدم الداتا منه. فمثلا نقول تاريخ الميلاد في ويكيبيديا غير عن تاريخ الميلاد في IMDb. كيف تعرف أي واحد الصح؟ وفي الآخر اللي يعني إنتاج ها 3 stages هو a graph of data. ولما يعني you organize الداتا حقك في هالطريقة تقدر تنتج أشياء يعني very powerful. مثلا تقدر شبه تخلق معلومات. يعني مثلا لو يعني من المواقع اللي أنت حددتها ممكن تعرف إن مثلا أعطيك مثال ماليا أوباما بنت باراك أوباما وأخت ماليا أوباما ساشا أوباما. فيعني with some degree of certainty تقدر تقول إن ساشا أوباما بنت باراك أوباما. ما قرأت المعلومات من أي مصدر بس تقدر يعني يعني assume it from the data that you have, right? أيضا تقدر يعني في شيء اسمه knowledge based trust. فنقول عندك يعني هالمصدرين ويكيبيديا وIMDb وتبي تزيد مصدر ثالث عليهم, بس كيف تعرف إذا هل عندك ثقة في هالمصدر الجديد؟ فلو عندك knowledge graph تقدر تاخذ المعلومات من المصدر الجديد وتشوف what information overlaps with what you already have. From the information that overlaps, how much of it matches. So if there's a high degree of match وعندك ثقة في المصادر اللي you already have ingested, then you could say that this new source is a trusted source.
جميل جدا. يعني هذا بيودينا على النقطة اللي كنت أتخيلها لبعدين، بس كويس الآن ندخل فيها، اللي يمكن التكنولوجيز اللي بتلزم أي شاب أو صبية اللي حابب يدخل في هذا المجال، including knowledge graph. شو الشغلات البيسكس والشغلات المور ادفانسد اللي يعني they need to master، سواء كانوا بدهم يشتغلوا كريادية أعمال بدهم يعملوا مشروع في هذا الموضوع، أو حتى كفريلانسرز حابين يشتغلوا على مواقع اونلاين لتقديم سيرفيسز في مجال الماشين ليرنينج، في مجال الاي اي. ف يعني على خلاف النولج جراف، شو في يعني تكنولوجيز انت بتنصح انه يكون في تركيز عليها للناس اللي داخلين فيها؟ والله في فرص كثيرة، وحسب إيش يعني مواهب الشخص or what their particular interests are. يعني إذا واحد يبي يعني من ناحية الهندسة أو من ناحية الداتا ساينتست مثلا، أشياء مختلفة. بس من ناحية الهندسة في some papers I could recommend. And actually, it's not just knowledge graphs, but it's just useful information in general. For example, the white paper about Hadoop, which is a way to just store kind of these large data sets that you don't have to query in real time, or like online. Sorry. So that's an important concept to know. So some knowledge of graph databases and how they work. There's TinyDB, there's all kinds. And الشيء اللي أنا أنصح فيه إنه أغلب these big systems, they have published papers about the underlying implementation. وأنصح إن إذا أحد يبي يدخل في هالمجال يقراهم. It's not important to know the details of the implementation of any particular technology, بس المهم في white papers اللي عادة they publish إن they talk about the trade-offs in design. وهذا أهم شيء تفهمه, because these are concepts that you could take to build your own system, right? And they're just applicable in a wide variety of scenarios and a wide variety of problems. So I actually have a list of papers I used to give to اللي توهم متخرجين من الجامعة. So إذا هذا الشيء تعتقد إن الناس يستفيدون منه, I could forward it to you, and I guess you could send it out to them. اكيد ممكن نحطها في النوتس تبعت الميتينج يعني، بس قصدي لو في بالك انه مثلا هل في 2 أو 3 هايلايت تعمل عليهم خلال الميتينج الان، واحنا بنعمل ليست كامله للي معنيين في الميتينج نوتس على صفحه. Yeah. So I would say Hadoop, Spark, and probably maybe TitanDB. Just specifically for knowledge graphs. طيب يعني مرة أخرى هذه المصادر وغيرها هتكون إن شاء الله موجودة خلال الميتينج نوتس على صفحة ستارت اب جرايند للمعنيين فيها أكثر. بس حابب شوي نعمل فوكس ثاني على، خلينا نقول لك الرحلة الريادية تبعتك. يعني أنا عندي فكرة إنه أنت كان عندك إدتك ومشيت فيه لحد ما يعني وصلت فيه لنقطة ما، فهل ممكن هيك تعطينا هيك نبذة عن شو المشروع كان، عن شو بيحكي، شو طبيعته، وبعدين تقولنا شو صار فيه؟ إيه أكيد. فهو it's actually related to knowledge graphs, so it's a transition حلو. So الفكرة إنه هو كان وجه إلى MOOCs, MOOCs are massive open online courses, if you're not familiar with the term. زي Coursera, or like these other similar online learning platforms. بعض الكلاسات اللي متوفرة في هذول البلاتفورمز عندهم 10,000 من الطلاب, especially like the very generic like calculus or things like that. وبذاك الوقت we thought the trend was going to be towards MOOCs. So لو من ناحية حتى الثانوية, there's so many classes in common من ناحية خاصة في أتكلم عموما في أمريكا في كثير جامعات community colleges
يعني they're not necessarily big names, but they all offer similar classes and they're of similar level. So إحنا في ذاك الوقت توقعنا إن الtrend راح يكون إن it's going to transition to these very large online courses taught by an instructor, and the instructor يمكن يكون عنده آلاف من الطلاب. So we basically wanted to create like a smart AI to kind of bridge that gap between الطلاب والأستاذ. So you know الطالب يقدر يسأل سؤال, and then this actually goes through this like a TA, like fake TA, that's backed by ML. The algorithm will try to pull from the knowledge graph المعلومات اللي يعني راح تجاوب الطالب سؤال الطالب, وإذا ما يقدر it could forward it to the professor or to the like an actual TA. And then from that interaction, it actually learns. So like if it was unable to answer the first time, it will read the response and inshallah be able to answer in the future. And the idea behind this was the same course, the same material is taught to يعني آلاف من الطلاب كل سنة or كل فصل. So الأسئلة راح تتكرر. So that's kind of like the short-term play. The long-term play was actually to build something even more advanced. This was just to help build up the knowledge graph base, because one thing that's I guess the hardest part of the knowledge graph is actually getting data in and getting clean and sanitized data into the graph. And we were hoping to use kind of the teachers and professors to do this for us. The long-term play was actually to better understand الطالب نفسه و like ليش مش قاعدين ينجحون في particular subjects أو بعض المواد. So لو أحد عنده مشكلة في الكالكولس ومش قادر ينجح في هذه المادة, يمكن مشان عنده نقص في الالجبرا مثلا. And we want to be able to derive that based off what we know in the graph. So لو الطالب is consistently getting a particular set of questions wrong, how do these set of questions relate to things in our graph? And can we find like some sort of cluster for it? And is this cluster related to any particular subject? And then we could use this information to recommend like either they go back and study a particular lesson in the past. And this is to kind of remedy some يعني بعض الطلبة اللي يعني أحس أستخدم مصطلح إنجليزي fall through the cracks. يعني مثلا ينجحون في يعني أول ثانوي بس يعني يدوب ينجحون, بس يعني بعد كل سنة وسنة they fall further and further behind مشان الفاندمنتالز أو أساسهم يعني عندهم نقص فيه وكيف نحل نقص. So that was the idea. بس أي سنة هذه كانت؟ هذه في 2015 2016, تقريبا 4 سنين 5 سنين. بس يعني it was a bit difficult to get off the ground من البداية. أولا يعني كل اللي part of this group كانوا يشتغلون ويحضرون الماجستير, فما كان في وقت كثير. أيضا we didn't have the right technical expertise. يعني to do something like this, there يعني أكيد there's a huge technical component for it. So you need that, like I guess when pursuing an idea, طبعا you need to have the right kind of expertise on the team. And يعني مشان كل الناس كانوا مشغولين, يعني there wasn't that commitment. وآخر نقطة في EdTech ما في فلوس كثير. So يعني you could probably get some funding, خاصة في ذاك الوقت في Silicon Valley. Getting funding wasn't too difficult. That's the probability of success
was high, or sorry, wasn't very high. وأيضا السايكل حق المدارس is very slow خاصة في أمريكا. So they're very slow to adapt technologies. الحين هذا تغير كثير يعني من ناحية كوفيد، مشان كثير من المدارس اضطروا إنهم they adapt these tools very quickly on very short notice. بس في 2015 2016 يعني هذا ما كان الواقع. يعني لا شك انه قصه فيها كثير من التفاصيل، ويعني رحله وفيها كثير تكنيكاليتيز خلينا نقول. بس يمكن السؤال اللي بيطرح نفسه خصوصا في ظل انه يعني احنا كستارت اب جرايند نحاول احيانا نركز على الجانب الريادي من السبيكترم. اليوم يعني بوست كوفيد، بعد الاوضاع العامه اللي بيمر فيها العالم وجديد عندنا في قطاع غزه، هل انت حاسس انه يعني كستارت اب، مش كسكيلز كفريلانسنج او كذا، كستارت اب ناس يشتغل في الماشين ليرنينج في هذا النوع من الاي اي اللي له علاقه في الاديوكيشن، ممكن يكون مجدي بالذات في المنطقه العربيه؟ أكيد يعني أحس إن حتى بعد يعني إن شاء الله كوفيد تمر، في a renewed energy من المدارس ومن من الجامعات إن they adopt these kinds of technologies. So أتوقع أن الآن في فرص كثيرة في الأدتك، وخاصة الترندز اللي تكلمت عنهم من قبل، إن يعني كثير أشياء راح transition to these online learning platforms، خاصة community colleges أو حتى الثانوية. وأيضا لسه قاعد أتكلم عن الماركت الأمريكي. It's going to happen faster مشان كثير من الجامعات مثلا يتوقعون إنهم راح يفلسون في COVID because like they're not getting in the income. So بعد ما يعني COVID تمر والطلبة يبون يرجعون، they might have to actually go to these online courses. And يعني if we're going to be in COVID for يعني خاصة في أمريكا probably like another year، الناس راح يتعودون على هالشيء، فراح يكون في تقبيل أكثر له. أكيد لا شك. يعني يمكن هذه النصيحة اللي من مهندس فراس يمكن نعملها صدى لجميع الشباب والصبايا عندنا في غزة وفي العالم، يعني حقيقة إنه يعني التركيز فعلا في الأونلاين كورسز ببساطتها وبتفاصيلها اللي لها علاقة في الماشين ليرنينج والأونلاين كلاس رومز، وهذه الشغلات كثير لقدام ممكن يكون لها مجال، حتى مش شرط تكون كستارت ابس، وإنما فعلا مساعدة المؤسسات التعليمية الموجودة. يعني كنت من فترة مش كثير بعيدة بحكي مع صديق من أمريكا بيشتغل في جامعة، فبقول تقريبا عندهم الجامعة يعني فعلا يعني بيفكروا كيف يسكروا لمدة فصل أو لمدة سنة أو لمدة سنتين. ف يعني مع صعوبة الوضع أكيد في فرص كثير للناس اللي بتحاول تفكر بطريقة الأونلاين، وهذا شيء لا شك إنه حيكون ماركت كبير لقدام. هلا احنا حنكمل مع ضيفنا فراس، بس اذا في اي اسئله او استفسارات تحطوا لنا اياها في الشات جماعه. طبعا اذا في حدا عنده سؤال يعني حنفتح له المجال انه يسال مباشره، وخليكم معنا لاخر الميتنج هيك نعمل اعلان صغير مع فراس، بس انه اذا في عندكم اي اسئله او شغلات حضروا لنا اياها. في اوريدي سؤالين، بس قبل ما ندخل في الاسئله خليني برضه دخلنا في شويه شغلات خلينا نقول قصص الصعوبات والستارت اب وقصه الفشل فيها، بس خلينا نطلع على الجانب المضيء قصص النجاح. يعني هل في مرت عليك مثلا اكسبيرينس صعبه مثلا يعني حسيت انه فيها كان سكسس معين، سواء كان في البوزيشن تبعك في نتفليكس او في الستارت اب هذا او في الكارير تبعك از هول اللي ممكن نستفيد منها؟ الحمد لله أحس يعني مر علي فرص كثيرة، يعني يعني فرص ساعدتني وكل شركة، وحتى يعني الستارت اب، يعني ستارت اب نفسه فشل بس تعلمت كثير منه. يعني في ياهو زي ما قلت إنه يعني بالنسبة لي كان أول مجال عمل لي، فتعلمت كيف أصير مهندس هناك، يعني تعلمت الهندسة هناك.
في الجامعة يعني تتعلم أشياء مفيدة بس غير تماما يعني I don't know ما تعلمت كيف أشتغل على تيم كبير على deploying to production يعني هالأشياء تعلمتها في ياهو من ياهو. في Uber Eats لما بديت على Uber Eats يعني كانت موفرة في يمكن 10 مدن وفي خلال سنتين كنا في ظهر 300 مدينة فيعني الجروث كان رهيب يعني ولما بديت على التيم كنا يمكن 15 شخص أو 20 شخص لما تركت صرنا 200 ف يعني witnessing that growth that hyper growth تعلمت كثير عن how to move fast and how to experiment يعني launching A/B experiments شيء مهم جدا في سيليكون في الباي اريا يعني اغلب الشركات الكبيره they're constantly launching different A/B experiments and how to properly conduct it. هذا الشيء تعلمته في Uber Eats because I worked very closely with يعني very good data scientists هناك عندهم خبرة كثير and they taught you how to kind of interpret results right and يعني you'll actually be surprised حتى في الشركات الكبار يعني كثير من التيمز وكثير يعني ناس عندهم خبرة كثير interpreting the results of an A/B experiment is very tricky because a lot of times if you're not careful you see what you want to see. Just statistically speaking, if you run the experiment long enough and keep checking the results, you're going to see like either positive movement if that's what you're looking for, or negative movement, right? So if the عندك discipline and you don't correctly structure your control groups, possibly even holdout groups, and إذا بدك نقدر ندخل بالتفاصيل like what's the proper A/B experiment setup. This, if you don't do those things correctly, at the end of the day, the results that you're getting ما لهم فايدة. وفي نتفليكس يعني تعلمت ال infrastructure behind it. So شيء مهم في like deploying machine learning to production in خاصة في يعني أغلب يعني الشركات اللي مؤسسة it's اللي يسمونه polyglot environment. فpolyglot إنه عدة لغات تستخدم مع بعض يعني مثلا بايثون وجافا. So من ناحية الماشين learning most of the time the model training happens in Python. بس لما يجي وقت deployment يعني the inference like when you're actually using the model غالبية الأحيان you're using Java بعض الأحيان you're using Go. That's يعني بالنسبة لأوبر use Go بس يعني أغلب الشركات الثانية أتوقع تستخدم Java. So being able to make sure that like what you trained is going to work the same during the deployment time, like actually in production. So there's a lot of infrastructure to make that possible. وهذه من أحد من الأسباب اللي رحت لنتفليكس خاصة specifically looking for a machine learning infrastructure role. مشان بالنسبة لأوبر شركة خاصة في ذاك الوقت ما كانت متأسسة. يعني some of the infrastructure والبنيان التحتية it just wasn't there or was still in development. فرحت على نتفليكس كنت أبي أتعلم like okay what does a complete and tested infrastructure look like. جميل جدا. طيب الآن إحنا ننتقل شوي لبعض الأسئلة. في يوسف أنا شايف أسئلة عندي بتحب أفتح لك المايك أنميوت أظن مش عارف إذا في مشكلة مش راضي من أنميوت. أوكي ما في مشكلة. طيب بس أقدر أجاوب السؤال على ما هو أنا عشان بدي أفتح له المايك إذا في عنده تفاصيل أكتر بس إحنا خلينا نمشي بالتكست. في مشكلة مش راضي يعمل أنميوت بس إحنا
جماعه زي ما حكينا لكم اللي عنده اي سؤال جست يعني اكتبوا لنا اياه ونحاول احنا نفتح لكم انميوت بس على الاقل عشان نشوف السؤال تبعكم. في سؤالين اعتقد المتصلين في الكلام اللي كنا انا انتبهت كل في مشكله كل البارتيسيبانتس باسم يوسف مسيطر على الوضع فرجاء بس اللي بيكتب الكويستشن تبعه نائل. طيب نائل اوكي نائل في مشكله بصراحه عندنا في السيستم مش قادر افتح المجال للكل بس على العموم نائل وصلت. شكرا لك. هلا نائل كان بيسال مره ثانيه على النولج جراف ما بعرفش هو كان معنا من على النولج جراف وات جراف داتابيس. في واحد قاعد في اثنين كمان اوكي اقدر اجاوب سؤال نائل او يوسف نقول نائل. So in knowledge graph so بالنسبة ل Yahoo the way they did it they actually use Spark. So I'm not sure if you're familiar with Spark, but it's like a compute processing engine and scheduler. And you know اتكلمت شوي في البداية عن different stages of the pipeline. And اتكلمت عن 3 stages بس يعني in terms of implementation there was actually 5 stages. And after each stage يعني the data that we had was written to Hadoop, which is like I think of it as a cold storage. يعني you wouldn't serve like production queries, like queries from a user, but you can run like these ML pipelines on it, for example. بس آخر شيء اللي أنتجنا was this kind of like a data payload. So من ناحية Yahoo, we didn't need to traverse the graph live because we knew exactly which paths in the graph that we were interested in. مثلا we wanted to create like data nodes for like للممثلين ونعرف ايش يعني بالتفاصيل إنه which pieces of data we needed to produce like information لممثل. So the last stage of building the graph was actually called export. And what we did here is when we had the graph in memory, we did a pre-traversal. We traversed the paths that we knew we needed ahead of time. And we like put this together in the data blob. And then for serving purposes, we pushed it to Redis, which is kind of like a caching layer. And then it you know, that had like I guess a persistent backend, but it was never queried live. We always just kind of pushed to the cache. You know, but maybe that's the تفاصيل كتيرة. This Redis is one of the fastest key stores available, and it's highly effective. There's some drawbacks, but يعني من ضمن in notes I could include a link about some Redis documentation and maybe their white paper as well. تمام. So برضه في yeah, اول the الميتنج graph كنا يعني هنحط هذه بس بعمل نوت ان هنحط هذه الريسورسز كلها برضه في الفوت نوتس تبعت الميتنج. فبرضه نائل حنقول شيء بنهايه الميتنج اذا انت ضليت معنا هلا حنحكي فيها بتفصيل اكثر بس تفضل فراس. Yeah, and in terms of the GraphDB, it's highly dependent on the use case. But I could also attach a few of the more popular ones. Yeah, there's 3 knowledge graph papers specifically I could remember off the top of my head, or maybe 2, but I mean I'll also attach them in the meeting notes. Like one's about I briefly touched on, which is knowledge-based trust. يعني كيف تزيد مصدر جديد على knowledge graph حقك. There's stuff about random walks in a graph, and that could yield very interesting properties in itself. So I'll attach those papers as well. تمام شكرا كثير. وانا في ظهر عندي unmute all بحاول اعمل unmute all اذا ظبط or participants muted still مش سامعينهم. على العموم يمكن هذا كان سؤال نائل. هلا اذا في اي سؤال اخر قبل ما ننهي الميتنج.
طيب تمام. لا يبدو انه فيش اسئله، بس في اصوات في الخلفيه كانت. على العموم هلا نهايه فراس، احنا يعني يعني اكيد نشكرك على وقتك القيم. ننهي الميتنج يمكن في سؤال اخير. يعني احنا يمكن كنا حكينا الاسبوع الماضي انا وياك ندردش شوي، يعني خلينا نقول غزه بخصوصيتها مع الحصار والاغلاق والكورونا وكل المشاكل اللي احنا بنشوفها اليوم. الوضع عندنا شوي هيك مختلف. شو بتحس انه يعني كنصيحه من شخص اشتغل في هذا المجال، هل بتحس انه تنصح شباب يمشوا فيه صعب إن يعني يتجهوا لمجالات اخرى انسب لهم؟ يعني اي نصيحه انت حابب تقدمها سواء لريادي الاعمال اللي يشتغلوا في مجالات مقاربه، او حتى للفريلانسرز والمهتمين في هذه المجالات، او ممكن طلاب بالجامعه بدرسوا يعني كورد اوف ادفايس في الختام؟ هو يعني أكيد في صعوبات في غزة ما توجد في أماكن أخرى، بس زي ما قلت من قبل إن the availability of compute يعني فتح مجالات كثيرة، وحتى في مجال ال يعني المشين ليرنينج. وأوجه يعني مرة ثانية إلى the paper hidden technical debt. يعني أغلب الشركات they won't outsource مثلا ال ML code نفسه، بس each of these other يعني الباكسات المختلفة, each of these you could build like a startup that only services that. And you do see that now مثلا for feature extraction or feature pipelines في شركة Tecton. يعني it was started by some people actually من Uber who worked on Uber machine learning. في خاصة من ناحية ال GDPR القوانين اللي طلعت من ضمن GDPR. A lot of log auditing is needed و government compliance وأشياء زي هيك. يعني في شركات كثيرة وشركات حتى ما لها دخل في التكنولوجي تحتاج هالأشياء. And you could يعني you could very much apply machine learning to it. وهذه الأشياء يعني تقدر تسويها remote. خاصة الآن أصلا العالم كله يحس إنه remote. هذا مع ال availability of compute wherever you are. يعني AWS. يعني في فرص للشباب في غزة يعني. جميل جدا، يعني حقيقة لقاء ثري أكيد، ويعني في ديتيلز كتير، ويمكن من الوايت بيبر اللي أنت عرضتها فراس يمكن على الأقل نقدر نقول في 9 أو 10 مجالات يعني مختلفة فيها، في المجال الماشين ليرنينج والاي اي والمجالات اللي بتطلق عليه. يعني خلينا نقول بلو اوشن لكثير من الشباب أو الصبايا إنه يدخلوا فيها في مشاريع أو خلافه. يعني احنا قبل ما نختم حقيقة في عنا هيك زي فيتشر صغير كنا بنحكي مع فراس سابقا انه يعني بشكل اكسكلوسيف هو مستعد انه يقدم ك يعني ميتنج او تنين صغار لو شباب او صبايا مهتمين يعرفوا تفاصيل اكثر او يوجههم في هذا المجال. فاذا انتم كنتم مسجلين في الميتنج هذه ممكن تبعثوا لنا ايميل واحنا هنشبككم مباشرة مع فراس، وهو يعني ان شاء الله يعني بيحاول بيساعدكم بشكل او باخر تستفيدوا من خبرته. الميتنج هذه مره ثانيه زي ما حكينا حتكون اونلاين، يعني لو ما احترتوها كلها او فاتكم جزء منها، لانه يعني يمكن بدينا في شخصين او ثلاثه والان هنا ب 15، وانا متاكد انه في شباب كثير كانوا حابين يحضروا برضه ما قدروا مع اللخبطه كثير اللي صارت في اليومين الاخيرين. ان شاء الله السلامه نتمناها للجميع. حتكون طبعا مسجله اونلاين، حنبعث لكم رابط التسجيل وحننشر برضه على السوشيال ميديا. ختاما نشكر كل المشاركين معنا. فراس شكرا كثير لوقتك، يمكن هلا الساعة عندك صارت 2 بالليل أو 3 تقريبا 3 تقريبا 3. أخرناك كثير. لا لا بنشكر لا والله لا، أنا اللي أشكركم يعني. شكرا لهالفرصة، وأتمنى للجميع النجاح والتوفيق. ويعني إذا يعني أقدر أساعد أي أحد يعني please reach out. يعني تقدر تلاقوني على لينكدين، ما في كثير يعني ناس اسمهم فراس حمد so I'm very easy to find.
شاء الله ان شاء الله. يعني you can directly contact فراس او ممكن تتواصلوا معنا واحنا حنوصلكم مع فراس. على العموم شكرا كثير فراس، ويعطيكم الف عافيه جماعه، ونلقاكم ان شاء الله في فعاليات اخرى فيرتشوال ان شاء الله بعد ما تمر هالازمه، وموفقين.